تحياتي والسلام عليكم ورحمة الله. أعزائي المشاهدين، في الجولة السادسة من دوري أبطال أوروبا، هذه الجولة التي شهدت تألق العديد من النجوم وأبرزهم كان فيران توريس. ليش عم تضحك؟ ليه؟ لا فهمني ليش عم تضحك. هذا الإسباني أنقذ برشلونة وأعطاهم 3 نقاط بتسجيله هدفين على دورتموند. وعلى سيرة دورتموند، فلقاء برشلونة كان قوي جدا أمام الجراد الأصفر، وخصوصا إنه الجراد كان عم يلعب بأرضه بالجمهور. الجمهور كان مشتعل، ولكن من أبرز الملاحظات اللي شفتها بالمباراة هي إنه دورتموند عم يضيع فرص بطريقة غريبة جدا. نعم، في فترات كان الفريق الألماني هو الأفضل، ولكن سوء الإنهاء كان عم يضيع على فريق أسود الفستيفاليا فرصة إنه يسجلوا أهداف على الفريق الكتالوني. إلى الآن برشلونة دفاعه ما زبط. إلى الآن إنياغو مارتينيز في عنده هفوات، وكوبارسي من جديد صار عنده أخطاء مثل ركلة الجزاء. ليش دفشته؟ هيك أخي حيواني ما له طعمه. ولكن الحق يقال، برشلونة كان أيضا على فترات ممكن يسجل، بس يلي حال بينه وبين التسجيل هي شغلتين: سوء الإنهاء عند برشلونة، بالإضافة كانت عم تكون القرارات قبل الأخيرة خاطئة من خلال تمريرة من بيدري أو لامين يامال أو حتى أي لاعب. وعلى سيرة لامين يامال، مين لاحظ معي انه لما يكون الاسباني موجود الفريق بيشتعل؟ برشلونة مع هذا الشاب شيء ثاني تماما. من الاخر خليني اختم مباراة برشلونة، يلي جعل الفريق الكتالوني ينتصر هو سوء دفاع دورتموند، يلي باكثر من لقطة ظهرت عيوب في الدفاع من خلال سوء بالتغطية وهفوات. والشغلة الثانية هي سوء الانهاء يلي ضيع على الفريق عديد الفرص، وخصوصا هذا جراسي. نعم، جراسي ضيع كثير. ننتقل الى مباراة ريال مدريد واتلانتا. هاي المباراة يا جماعة ما بتختلف ابدا عن مباراة برشلونة، انتهت بنفس النتيجة. الريال كان عم يلعب خارج ارضه ضد فريق صعب متصدر الدوري الايطالي. نعم، ريال مدريد بصراحة عكس برشلونة، ما كان عم يستحوذ على فترات، لا، ريال مدريد كان عم يعتمد على الكرات الطويلة والمرتدات. ريال مدريد كان دائما عم يعاني بالخروج بالكرة من خلال لما كان اي فريق عم يضغط على محاور الفريق، ان كان فالفيردي او سيبايوس. فانشيلوتي بصراحه، وهي الشغله لازم نحكي عليها ونقول له اياها، برافو عليك، خلى ابراهيم دياز يطلع ويستلم الكره. وفعلا ابراهيم دياز كان عم يقدر يستلم الكره باريحيه. ولما ابراهيم دياز ضغط عليه، فينيسيوس بالشوط الثاني اخذ زمام المبادره ومنها صنع الهدف الثالث لبلينغهام. بصراحه هي مباراه كانت على تفاصيل بسيطه، لانه ريال مدريد بخبرته ومهارات لعبي والسرعة البديهية اللي عندهم قدر يسجل 3 أهداف رائعين، أولهم من كيليان مبابي، يلي بصراحة قدم أفضل مباراة له إلى ما قبل الإصابة اللي إجته. لولا هيك كيليان مبابي على ما أظن كان ممكن يخرج بهدفين أو حتى هاتريك. الهدف اللي سجله هدف بصراحة في روعة من إبراهيم دياز بالأسيست، روعة بالإنهاء من كيليان. ومبابي ما اكتفى بهذا الشيء أبدا، بالعكس بعد الهدف كان ممكن يسجل الثاني، وكان عم يضغط على فريق اتلانتا وكان بسبب لهم صداع كبير جدا. اتلانتا فريق رائع جدا، يستحوذ ويسيطر، عنده حلول هجوميه كثيره، ولكن برأيي الشخصي جاسبريني اخطا لما ما نزل بريتاجي. ريتاجي لما نزل بالشوط الثاني تقريبا صار في فجوه بين شواميني وروديجر. هي الفجوه كان ممكن تكون نقطة ضعف في ريال مدريد. أنا استغربت إنه ليش اعتمد على لوكمان بالعمق وصار يحطه بالعمق زيادة. هذا الشيء أخفى خطورة لوكمان. ولما النيجيري بالشوط الثاني صار يميل أكثر على اليسار، شفناه سجل هدف رائع جدا، هدف مباغت على تيبو كورتوا. طبعا ريتاجي جلط كل العالم بما فيهم البرشلوني لما ضيع الفرصة الأغرب في دوري أبطال أوروبا هذا الموسم. المرمى فاضي، كبه لفوق، ما حد هيجيب لي جلطه غير ده. من اللاعبين اللي لازم امدحهم اول واحد ابراهيم دياز، ادوار دفاعيه رائعه، بيستلم ويساهم في صناعه الهجمه وبناء اللعب، بالاضافه حتى بالمرتدات بتلاقيه وبالمراوغات وبكل شيء. اللاعب الثاني هو داني سيبايوس، عوض شيء من توني كروس. يا جماعه سيبايوس اكثر من قطع الكره من جانب ريال مدريد ب8 مرات. صار الفريق افضل في البناء، صار الفريق متعدد الحلول الهجوميه. طبعا تيبو كورتوا غني عن التعريف. اما اللاعب الاخير فهو فينيسيوس جونيور، عائد من اصابه، قدمت مستوى رائع بصناعتك وتسجيلك الهدف، هذا الشيء ممتاز، ولكن ننتظر الافضل منك ومن رودريجو اللي ضيع فرصه غريبه جدا كانت ممكن تحسم المباراه. ننتقل الى المباراه التاليه واللي هي مباراه
يوفنتوس والسيتي. السيتي لا شيء جديد، دفاع سيء، دفاع فيه هفوات، ولما تواجد مهاجم قناص استغل اليوفي الفرصة وسجل، ولما تواجد لاعبين أيضا عندهم مساهمة هجومية ممتازة مثل ماكيني كمان سجل هدف ثاني. في عندي ملاحظة لازم أقولها، إيرلينغ هالاند برأيي الشخصي يا جماعة، وما بعرف إذا بتتفق معي، هو أسهل مهاجم ممكن تراقبه يا جماعة. صار أي مدافع متوسط على فكرة لجيد، سامحني على هالكلمة، نعم أنا بحكي شيء حقيقي، قادر إنه يوقف هالاند. يعني أنت اليوم من واجهت جاتي ما عنده خبرة، وحتى كالولو نفس الشيء، فمعقول هدول الاثنين يوقفوك؟ وضيعت فرصة كانت ممكن تحسم النتيجة للسيتي أو تساعده أكثر في المباراة. أما المباراة الأخيرة فهي مباراة إنتر وليفركوزن. على السريع لازم أحكي لك إنه ليفركوزن ابتلع الإنتر بالكامل. الإنتر حسيته ركز بالدفاع أكثر من الهجوم، ليفركوزن طول المباراة هو اللي عم يسيطر ويسدد ويهدد، فلذلك ليفركوزن استحق الفوز على انتر ميلان. وهنا أصل إلى نهاية حلقتنا، لا تنسى الدعم، لايك واشتراك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سلام.